الركن الرابع الإيمان بالأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام. نديا تقال إيمان نبانغال قم إنقول النبابين. نؤمن بأنهم عبيد لا يعبدون ورسل لا يكذبون عليهم الصلاة والسلام. فلتن النبابين فوق بعد قم فوق ما بي فلتن قم إن وند ما بيرو كم بدي كبي جيا بالله بفن نتاك كم نلا بالله معنا بروتاك كم جيا بالله بروتاك كم نلا بالله بفن نتاك. وأن الله أرسلهم. فلتن قال وند ما دي بين نلا بكو الله ونكو نولي بي. وأوحى إليهم. الله هو نجيبني وحي هوري مبي. وأيدهم بالآيات. الله هو كنجد كن تنتني ريبر إمر ركاو إن آية جمكو. أدوا الأمانة التي ائتمنهم الله سبحانه وتعالى عليها. فلت إن كان وندم أن بق إن قب يمرناكم فوق إمر الله بهوير بيوتني. ونصح الأمة أكمل نصح نصح الأنبياء والرسل عليهم الصلاة. بلا بنيريد مفترين كو بول مؤيد لا بنيريد فو كو أن بق بين لا بنيريد مفتر مبرين كو. وبلغوا كل ما أمرهم الله سبحانه وتعالى بتبليغ لم يكتموا شيئا. فلتن كون بأن باب دي بيوتني كلامك الله ويامر بيوتن هاي هون علاك بسودي. وجاهدوا في الله حق جهاد جاهدوا بجميع أنواع الجهاد بذلوا غاية الجهد. بودي دي جهادك حطوا جهادك الله ويامر بكم حطوا من إمبر تاجا هو بودي دوه إنه. نؤمن بهم وبمعلم أن الله سبحانه وتعالى من أسمائهم. قم من أن باب نجاي مرون قم بين بين بالله يتين ما في نو إلا ما بين ما وصفاتهم كيوم باديجي بين لا بفو والآيات التي عدهم الله سبحانه وتعالى بها والأخبار التي جاءت عنهم كيوم يكو آية يا الله وانتين تنير بهل وان ما كان بينكم بين لا ب كيوم كم بهم بيتا كهم بيتا لأن أنا باب بين فب نؤمن أن أول الأنبياء آدم عليهم الصلاة والسلام قم بين كاري وان دم أرندو أنا باب بين فب بابا بن آدم وأول الرسل نوح عليهم الصلاة والسلام أتيلو إن لعب بن فو وني النبي نوح وخاتم الأنبياء والرسل عليهم الصلاة والسلام نبينا محمد عليه الصلاة والسلام سكتيلو إن لعب أن باب بن فب قلنا لعب محمد صلى الله عليه وسلم كل من ادعى النبوة أو الرسالة بعد موت عليه الصلاة والسلام هو والله كاذب وكافر كفرا أكبر كلامان نديتي لوند مكان مجنا نلل ولا مجنا أن باكو باو نلل صلى الله عليه وسلم hare odo de wonde ko fennudo Allah hare ko yeddudo kanko yiddan andana hore mako yeddongu mawngu man ko kefero waman yusaddiq hala fa kafir mithlu an salaf assalamu wallahu a'lam bawnde odo non fenni non Allah kanko ko kefero agasi sa woni a gongini on kefero hara ankara woni kefero wallahu a'lam.